السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم غنقدم لكم العصير ديال الحامض. كيجي منعش، كيجي غزال، صدقوني ما غاديش تندموا. عندي هنايا كيلو ديال الحامض ونص كيلو ديال سنيده. ممكن تضوبلوا العبار، ديروا 2 كيلو ديال الحامض، ديروا كيلو ديال سنيده. وهذا العصير هذا ممكن تحتفظوا به بمده طويله في المجمد ديالكم، تيبقى مزيان. هانتوما دابا غنوريكم كيفاش غادي نحضروا هذا العصير. كناخذوا الحامض وتنفكوا غير هذه القشره الفوقانيه، يعني ما خصناش ندخلوا في البيضه، كنبقاو غير هكذا غير من الفوق. هانتوما كما كتشوفوا غير القشره، يعني هذيك البيضه ما خصكش تدخل فيها. نبقاو بحال هكذا حتى نكملوا الكميه اللي عندنا كامله. ملي كتجيب الحامض ضيف ليه غير هذيك القشره الصغيره كما كتشوفوا. خاصكم تدخلش في هذيك البيضه، حيت ديك البيضه كتعطي واحد المروره. صافي دابا كندوزو لعصير الحامض. انا خديت هنا حامضه وقطعته، كندوزو نعصرو. ملي كنكملوا العصير كامل انا نوريكم كيفاش غادي نديرو. ملي غنعصروا الحامض كامل نوريكم كيفاش غادي. بعد ما عصرت الحامض الكميه اللي كانت عندي كامله، دابا غنخويها فوق هاد القشور اللي حطيت. غنخويها كامله وغنخوي سنيده، نص كيلو ديال السنيده اللي قلت لكم. هانتوما كما كتشوفوا كتحركوا وتخليه يبات ليله كامله. تغطيه بسلوفان وتخليه يبات ليله كامله بحال هكذا. وانا غنوريكم الطريقه الاخرى كيفاش كيولي. من بعد ما خليته بات ليله كامله، ها انا نحيد ليه دابا السلوفان. شوفوا معايا هانتوما كيفاش كيجي. دابا غادي نصفيه. دابا غنصفيه السنيده كامله. دابا غنصفيه هكذا. هاد القشور هذا منين تصفيوهم ما ترميوش، ممكن تستعملوهم في الكيكه، في شي طورطه ديال الحامض. تيبقاو زوينين. كديروهم في طاسه وتخبيوهم في الثلاجه، ووقت ما بغيتو كتهزو منهم. ها هو دابا انا صفيتو. دابا غنديرو في شي طاسه وصافي وتخبيوه في المجمد. ملي غتبغيو راه غتاخذوا منه معلقه وما تيجمدش. ها هو انا كان عندي دابا في هذا في المجمد، انا سبق ليا وهزيت منه. هانتوما كيفاش تشوفوا كيفاش تيجي، يعني بسهوله ممكن تهزوه. تيجي ساهل في الهزان. ممكن تاخذ 3 ديال المعالق يطرو ديال الماء وتحركوها. هو العصير ديالك موجود. ديك الساعه بغيتي دير اي فاكهه تديرها معاه، ممكن ديروا غير بحال هكذاك، راه كيجي غزال. ما تيقوني ما غاديش تندموا.